غيابات بيراميدز قدام الزمالك، اصل ده مش هيلعب، واصل وليد الكارتي مش هيلحق، واصل زلاكا اتصاب، واصل مصطفى فتحي اتصاب، واصل الشيبي مصاب، مش عارف مهند لاشين بيشتكي من ايه. جدعان خلينا نفتكر كده، بيراميدز ده عنده اسكوادين، يعني اصابه 3 أو 4 لعيبه مش هتفرق معاه، سواء بقى كان اللعيب غايب بسبب اصابه او بسبب ايقاف، صدقني ملهاش اي علاقه. الفريق اللي هينزل عايز يكسب الدوري مش هيفرق معاه بقى زلاكا في الملعب ولا الشيبي ولا مش موجودين، مش هيفرق معانا كل الكلام دوت. يفرق معاك ان انت تنزل تكسب الماتش، لان الماتش دوت هو اهم ماتش في الماتشات اللي جايه كلها. الماتش دوت يا هيخليك تحسم الدوري بنسبه 90%، يا هيخلي كل الفرق اللي وراك تطمع فيك سواء بيراميدز او الاهلي، وهيرجعهم للحياه من تاني. بسم الله الرحمن الرحيم كده، ايا كان مين هيلعب في بيراميدز ان شاء الله لو هياخدوا تشكيله ريال مدريد ينزلوا يلعبوك بيها، لازم تعرف ان ده ماتش مصيري. ايا كان مين اللي هيلعب قدامك انت لازم تنزل تكسب المباراه دي. لازم تفتكر دايما ان البطل والفريق اللي بيبقى عايز يكسب البطوله ما بيفرقش معاه مين اللي بيواجهه. انت في الدور الاول قدرت تفوز على بيراميدز بكامل نجومها، باللعيبه كلها كانت موجوده، وما عدناش نركز بقى اصل في غياب فلان او غياب علان. نفس الكلام ده هو اللي هينطبق عليه في المباراه ديت. هتنزل تركز في الماتش بتاعك، انت كامل صفوفك، انت فايق، انت الاول، الضغط اللي عليهم هم، تحط هدف قدام عينيك ان المباراه دي لو كسبتها فانت بنسبه اكتر من 90% كمان انت حسمت بطوله الدوري. اتمنى برضو ان احنا كجمهور ما نقعدش نركز قوي مع بيراميدز مين هيلعب ومين هيغيب، عشان هو مفيش حجج، هو المكسب يا المكسب، هو مفيش غير كده. ودي الرساله اللي احنا لازم نوصلها للعيبه، ان اللعيبه مش هيفرق معاها مين اللي هينزل، انت تنزل تكسب وتحط نفسك ان كل الماتشات دي انت كسبتها، انت بطل الدوري والافضليه ليك بفرق النقط كمان، فملناش اي حجه. وان شاء الله الفوز في المباراه دي يكون من نصيب الزمالك ويقربوا خطوه كبيره للقب الدوري باذن الله.